الوقاية خير من العلاج. أفضل العلاجات المنزلية للسعال والتهاب الحلق. أولاً العسل. العسل معروف من زمان يساعد على تهدئة الحلق ويخفف الكحة بشكل طبيعي. فيه خصائص تقاوم البكتيريا وتقلل الالتهاب. الأفضل تستخدم عسل عضوي نقي عشان تستفيد أكثر. أنصحكم بالعسل العضوي من آي هيرب. الرابط موجود بالتعليقات. تابعوا التفاصيل في الفيديوهات الجاية، ولا تنسى اللايك والمتابعة عشان يوصلك كل جديد.